السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جانا كل فيديو جديد دائما على قناتنا وقناتكم تخفيضات ساره. وكيف كنعودكم ديما بالجديد تكون فيديو اللي غادي يكون مليء بلي بروموسيون، فيديو اللي غادي تكون فيه سلعه جديده، سلعه بروفيسيونيل وكذلك نوعيه ممتازه وباثمنه اللي فريمون جد مناسبه وكذلك مخفضه. وبالنسبه للناس اللي كيبغيو يعرفوا العنوان ديال المحل فاكيد مرحبا بالجميع، تشرفونا ان شاء الله بالزياره ديالكم. بالنسبه للمحل فكيتواجد مدينه تماره عين عتيق تجزئه برومو سود مقابل مع مسجد الشرقاوي. كتجي من الجهه ديال تماره فوتوا المحطه ديال الافريقيه اللي كاينه في عين عتيق وجي الدوره الاولى اللي يدكم ديال اليمن. وبالنسبه للناس كيبغوا التوصيل فاكيد مرحبا، كنوصلوا لجميع المدن ديال المغرب من طنجه حتى للكويره وحتى لباب الدار. تقدروا توصلوا معايا برقم ديال الواتساب اللي هو 06 63 80 20 49 او كذلك بالانستغرام اللي هو @promo.saga وحتى عبر التليجرام اللي هو @promo-8saga. وبالنسبه للناس اللي كيبغيو تيرموميكس لو تي ام 6 اخر ما كاين في تيرموميكس او كذلك حتى الكوبولد الفيكا 200 ولا الفيكا 150 فكاملين متوفر عند محلكم تخفيضات صرا وحتى جميع لي زاكسيسوار ديالهم. ولا اي معلومات بخصوصهم مرحبا بكم كاملين. ان شاء الله تواصلوا معايا بالرقم ديال الواتساب وان شاء الله نجاوبكم على اي تساؤل عندكم. ومرحبا بكم اكيد عند محلكم تخفيضات صرا. بالنسبه لهذا لا فيديو فغادي يكون فيها ان شاء الله بروموسيون في البرارد، غادي يكون فيه كذلك هاد المقله هذه اللي بزاف ديال الناس وصلنا عليها اللي كتجي هكا دبل فاس، كتجي هكا جهه شويه وجهه هكا مقله ليس. كذلك هذه اللي كدار هكا على البوطه الباك ديال المغارف وادوات المنزليه. كذلك حتى هذا الباك هذا الصغير اللي كيجي هكا مع الحكاكات وادوات اللي كينفعوكم فريمون بزاف في الكوزينه ديالكم. هاد الاله هذه اللي كتقتل الشنيوله وجميع انواع الحشرات وكذلك حتى الشبيكه ديال الوليدات الصغار، الورود، جميع انواع ديال الورود متوفرين من جديد عند محلكم تخفيضات ساره كذلك بنفس البروموسيون. وغادي يكونوا كذلك ادوات مختلفه. الوغ بغيتو تشوفوا هادشي كامل خليكم معايا حتى النهايه ديال الفيديو. وبلا ما نطول لكم اكثر نبداو مع اول بروموسيون اللي كتجي. اول بروموسيون غتكون في هذا الموس هذا اللي كيجي على هذا الشكل. بالنسبه لهذا فهو ماشي موس ولكن اداه كتجي بحال الموس دايره كتساعدكم انكم تصوبوا هكا الحلوه ديالكم. ملي كديروا هكا لا كريم ولا هذا فكتقدروا انكم تايطاليو بها هكا في الفوق. كتجي على هذا الشكل كتساعد فريمون بزاف وكيجي بحال الموس هكا كبير. بالنسبه كيجي هكا فيه عده الوان والثمن ديالو كيجي ب 20 درهم. فريمون الحجم ديالو كيجي كبير مزيان. نكملوا وندوز دابا لهذا المقص هذا. بالنسبه لهذا المقص فكيجي كيلصق في الباب ديال الثلاجه او اي في سطح معدني. كذلك حتى عندكم هكا لا تحتيه كذلك كيلصق فيها. كيجي هكا اي بلاصه معدنيه تقدروا تلصقوه فيها حقاش كيجي فيه هنايا العيار او المغناطيس. بالنسبه للمقص فكيجي فريمون بروفيسيونيل، كيجي يعني مزيان بزاف. بالنسبه للمطبخ حتى تقاس بنفس الحاجه فهو ما كيصديش، عن تجربه رائع بزاف. بالنسبه للثمن ديالو فكيجي ب 18 درهم. كيجي متوفر في هذا اللون هذا البرتقالي. علاش؟ باش ما يبقاش يتلف لكم حقاش الاغلبيه كيتلف لهم دائما المقص ديال الكوزينه. بالنسبه لهذا كيقيب لكم من بعيد كيجي هكا في هذا اللون هذا اللورانج نيون. نكملوا وندوزو دابا لهذا الباك هذا. بالنسبه لهذا الباك فكيجي بروفيسيونيل ديال لي سباتول اللي كيجيو على هذا الشكل فيهم زوج ديال الالوان. كاين فيهم هذا اللون هذا الكري وتوفر فيه كذلك حتى هذا اللون هذا الاحمر. كيجي لو باك فيه 6 ديال لي بياس، فيه 5 ديال لي سباتول وادوات هكا. اول وحده كتجي هذه كتجي بحال المغرفه كيف لكم هذه فهي كتجي غارقه تقدروا تهزوا بها كذلك حتى الماكله وتحطوها. كذلك كيجي فيها هذه الفرشات هذه دابا حقاش كانت في الباك داكشي كتب لكم هكا مائله كتقدروا انكم تدهنوا بها اي حاجه بغيتو. وكيجي فيها كذلك حتى هاد لاسباتول هذه صغيره كيف كيبان لكم كتجي هكا صغيره وطويله. كيجي فيها كذلك هذه طويله الا كانت شي حاجه اللي شويه غارقه فكتصلح هذه اكيد. وكاين كذلك هذه هكا اللي عريضه وكبيره 12 الكبار وداكشي اللي كيكون كبير. هادشي كامل زياده كذلك على السيبور ديالهم اللي كيجي على هذا الشكل. كاملين كيجي مكتوب فيهم السميه ديال لا مارك ديالهم. بالنسبه لهذا فملي تغسلوهم ولا هذا تقدروا تحطوهم فهو هذا كيلصق هكا كيجي هكا كامل هادشي بالسيليكون حتى السيبور كذلك هو كيجي سيليكون وكيبقاو هكا منظمين اكثر. كذلك حتى تقدروا تحطوهم في جنب هكا ديال البوطه ديالكم باش كيبقاو دائما في متناول اليد. وكيجيو على هذا الشكل هذا كيف نفس الشيء كيجي بالنسبه لهذا الباك هذا اللي كيجي في اللون الاحمر. وبالنسبه للثمن ديالهم فكيجيو ب 100 درهم فقط. وكيف ذكرت هادو بروفيسيونيل ونوعيه ممتازه بزاف. نكملوا وندوزو دابا لهذا السيبور هذا اللي كيجي على هذا الشكل. بالنسبه لهذا السيبور فكيجي مزاج اللي كيبان لكم كيف يكون نقي وكيجي صناعه تركيه 100%. كيجي بحال هكا وكيجي من تحت على هذا الشكل. بالنسبه لهادو فملي كتحط فيهم الكيك ديالكم او اي حاجه حطيتوها ففريمون كيعطيه واحد القيمه كتبقى هكا عاليه في الطبله وكتعطى واحد الشكل جميل بزاف في الطبله ديالكم. الزاج ديالها كيجي فريمون غليظ
نتمنى يكون واضح بالنسبه لكم. وحتى كذلك كيجي ثقيل، يعني زاج نوعيه ممتازه ان شاء الله. تجيو للمحل وتشوفوه كيف داير الشكل ديالو. الثمن ديالو ماشي 140 ماشي 130، كيجي غير ب 90 درهم. 90 درهم فقط. نورمالمون كتلقاه في المحلات كاملين كتلقاوها على الاقل ب 130 درهم. كيف ذكرت عند محلكم تخفيضات صراحه، فهما كيجيو بثمن سبيسيال ب 90 درهم فقط. كيجي على هذا الشكل. كيف ذكرت النوعيه الممتازه ديال الزجاج. وكاين كذلك حتى هاد الموديل هذا كيجي بحال هكا. بالنسبه لهذا فكيجي عالي اكثر، باش يبان لكم الفرق بينه وبين الاخر. عالي اكثر. بالنسبه لهذا فكيجي شويه غارق، وهذا ما كيجيش غارق، كيجي هكا مسطح في الفوق. كل واحد ولا فوق ديالو، اكيد الاذواق قد تختلف. كيجي على هذا الشكل. وحتى هو كذلك الزاج ديالو نقي. الثمن ديالو كيجي كذلك ب 90 درهم، كيجيو بنفس الثمن. وكاين كذلك هذا الموديل. بالنسبه لهذا فكيجي غارق اكثر، كيجي على هذا الشكل. حتى هو كذلك صناعه تركيه ونوعيه ممتازه. كيجي هذا حتى هو كذلك ثقيل مزيان. الزاج ديالو كيف كيبان لكم هو كيجي فريمون زاج نقي بزاف. وبالنسبه للثمن ديال هذا كيجي ب 120 درهم. هذا ماشي ضروري كديروا فيه غير كيك ولا شي قالب ديال الحلوى، تقدروا كذلك حتى ديروا فيه مثلا ديسير ولا لي فخوي، فهو كيجي كيعطيهم واحد القيمه اكثر. وكيجي هكا المنظر ديالو جميل بزاف. الثمن ديالو كيف ذكرت فهو كيجي هاد شكل ب 120، هذا 90، وهذا كذلك حتى هو كيجي ب 90 درهم. نكملوا وندوز دابا لهاد البرد. هادو كيجيو بحال هكا. كيجي هكا هاد البرد فيهم هكا بحال واحد النقش في الجوانب. كيجيو اكيد بلينوكس، وكيجي فيهم هكا بحال شي هكا في الفوق. بالنسبه لهادو كيجي فيهم زوج ديال الاحجام. كاين هاد الحجم هذا اللي شويه صغير، وكاين هاد الحجم هذا اللي اكبر. تقدروا تستغلوا مثلا واحد داك المسوس واحد الحلو، ولا اكيد على حسب افراد. بالنسبه للثمن ديالهم فهاد الحجم هذا الصغير فكيجي ب 100 درهم، وبالنسبه لهاد الحجم هذا الكبير العائلي فهو كيجي ب 140 درهم. نكملوا وندوز دابا لهذه اللي كتقدروا تقطعوا بها هكا البيتزا او جميع انواع ديال العجائن. كتجي هكا بحال الشكل ديال شاقور، كتجي فريمون حاده. وبالنسبه للثمن ديالها فكتجي ب 15 درهم. كتجي هكا الليد ديالها بالعود، وكتجي هكا في اللون الاحمر. الثمن ديالها كيف ذكرت فكتجي ب 15 درهم. وكاين كذلك حتى هاد لو باك اللي كيجي هكا ديال السباتول. كتجي فيه هكا سباتول بروفيسيونيل مع كذلك فورشيز. وبالنسبه لهادو فاللي زوين فيهم هو انهم كيتحملوا الحراره. حتى هادو كذلك ما ذكرتش لكم حتى هما كيتحملوا اكيد الحراره حقاش كيجيو بروفيسيونيل. هادو كيجيو هكا كيتحملوا حتى ل 230 درجه سلسيوس. وفيهم هاد اللون هذا الاحمر الاخضر، وكذلك حتى اللون البرتقالي. لو باك بزوج. نورمالمون كان الثمن ديالو اكيد راكم عارفين كيجيو هكا الثمن اكثر، وحاليا فهما كيجيو بزوج غير ب 20 درهم. ب 20 درهم زوج ديال لي سباتول كيف ذكرت بروفيسيونيل. نكملوا وندوزو دابا لهاد المقلاس هذه اللي كتجي هكا على هاد الشكل. بالنسبه لهذه ففريمون كتجي كبيره. كاين هاد الحجم هذا الكبير فوالا كيجي مقارنه مع اليد ديالي، وكتجي هكا الليد ديالو بالعود. وكاين كذلك حتى هاد الموديل هذا اللي حتى هو كذلك نفس الشيء، ولكن هو كيجي صغير. يعني بالنسبه لهذا فكيجي تقريبا في هاد القياس، يعني بحال كيجي في هاد العبار هكا وكيجي مربع بالنسبه لهذا القياس هذا الصغير. وبالنسبه للقياس الكبير فكيجي هكا كبير لكم فريمون كبير مزيان. بالنسبه لهادو فكيجي فيه هكا في القدام هكا الشكل شوير بغيتو تشويو هكا شي حاجه. وبالنسبه للجهه الاخرى فكتجي هكا ليس. حتى هي كذلك كتجي مقلات، يعني غير كتقلبوها وتقدروا انكم طيبوا فيها حتى هي كذلك. بالنسبه لهادو لا ميم شوز. دابا هكا دايره في الفاس اللي كتجي هكا ليس اي ملسه، وفي الجهه الاخرى حتى هي كذلك كتجي شويه. كنعتذر بزاف بالنسبه للناس اللي كانوا جاو للمحل بقاو هما لوغوزمون كانوا ما بقاوش، ولكن حاليا فهما متوفرين من جديد عند محلكم تخفيضات صراحه. تقدروا كذلك تحيدوا لهم حتى الليد الا بغيتو. كانت شي بلاصه مثلا فيها كالعافيه بزاف ولا بغيتو كذلك تدخلوهم الفران، تقدروا تحيدوا لهم الليد وتدخلوهم فين ما بغيتو. بالنسبه للثمن ديالهم كيف ذكرت فكيجي هذا الحجم هذا ب 200 درهم مع اللي فيه الليدين هكا ديروا بالجويه بزوج. وبالنسبه لهذا الحجم هذا الكبير كاع فهو كيجي ب 250 درهم. 250 درهم و200 درهم. بالنسبه لهادو كيجيو بالكرانيت اكيد اللي ما كيلصقش، وكيجي فريمون ثقيل مزيان. بالنسبه لبزاف ديال الناس اللي كانوا جاو على هذا ولقاوه كانوا غيبتور دو ستوك فهما متوفرين من جديد. هذا الناس اللي ما تفرجوش في الفيديو اللي فات فهما كتقدروا انكم تدوروا على البوطه. كيجي يا اما كديروه بحال هكا كامل في اللور، ولا كتقدروا انكم ديروه هكا وهكا. كيجي هكا بالالومنيوم اللي ما كيتصداش اكيد. كيجي هذه في 3 ديال المرات، يعني هذه كتحل بحال هكا وكتحل بحال هكا. لكن نتوما كتقليو شي حاجه ولا هذا باش ما كيطيرش لكم داكشي على الحيط ديالكم. فبالنسبه لهذا فكيحبس هذاك التطير ديال سوا لاصوص ولا ديال كيف ذكرت الزيت ولا ديال القلي. كيبقى لكم هكا البلاصه ديالكم نقيه اكثر، وكذلك عملي اكثر وخفيف، يعني ما سهل في الاستخدام ديالو. بالنسبه للثمن ديالو فكيجي ب 30 درهم. نكملوا بالنسبه لهذا الورد هذا فمتوفر من جديد. كاين هذا الورد هذا ديال ليلي كيجي بحال هكا ليليس، كيجي هكا في اللون الابيض، ومتوفر كذلك حتى في اللون الاصفر. كنعتذر بالنسبه لهذا الصداع.
وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا كيجي بحال هكا الشكل داير، وكاين كذلك حتى هذا الشكل هذا اللي كيجي فيه هكا بحال الكويرات. بالنسبه لهادو هنا باش تكون عندكم فكره، فهادو هنا 3 ديال لي تيج، هذه هنا وحده، هذه هنا وحده، يعني وحده كتجي فيها هكا زوج مع وحده هكا ما بقى تفتحاش. وكيجي كذلك كاين حتى كذلك هذا ديال بحال كيجي هكا بحال ديك لا فلور دو جابون. بالنسبه لهذه باش تكون عندكم فكره، فدايره هنا 5 ديال لي تيج، 5 ديال الوحدات باش تكون عندكم هكا فكره اكثر. وكاين كذلك حتى هذا الشكل هكا ديال الورد كيجي بحال هكا، بنت كتجي هكا الوحده على هذا الشكل كتجي، وكتجي بحال هكا كتجي هكا فيها بحال واحد الخويطات هكا في الابيض ومع 5 ديال الوريدات. ونفس الشيء بالنسبه لهادو دابا انا دايره بوكي، ولكن نتوما تقدروا تاخذوا هكا غير وحده كتجي على هذا الشكل. بالنسبه للثمن ديال هذا الشكل هذا، هذا الشكل وهذا الشكل الاحمر، فهما كيجيو ب 10 دراهم. وبالنسبه لهذا الورد كامل يعني اي شكل بغيتو كيمشي هكا الوحده كيف ذكرت كيجي ب 18 درهم. 18 درهم. هذا الشكل الغوز، هذا الشكل الابيض، هذا الشكل هذا اللي كيجي هكا فيه بحال الكره، وهذا الشكل هكا كيجي بحال الكريات، فهما كيجيو في ب 18 درهم الوحده. وكيجي فيهم الوان متعدده، دابا حاطه لكم غير اللون، ولكن كل حاجه كتجي فيها الوان اخرى كيف ذكرت. نكملوا وندوزو دابا لهاد الكريك اللي كيجي بحال هكا. بالنسبه لهذا فهو مفيد بزاف وعملي باش ما كتبقاوش كتهزوا الثقل في المنازل ديالكم. الا بغيتو مثلا تخملوا الدار، بغيتو مثلا تحولوا مثلا ناموسيات، تحولوا مثلا حتى من الناس اللي كيرحلوا، ولا غير بغيتو مثلا تنظفوا تحت شي حاجه، مثلا الغساله ديال الملابس كتعرفوا تكون ثقيله فريمون بزاف، كذلك الغساله ديال الواني او كيف ذكرت اي موبل بلاكار، اي حاجه تكون ثقيله فريمون بزاف ما تقدروش تهزوها، فكتقدروا انكم تاخذوا هذا الكريك هذا كديروا هكا في التحت ديال اي حاجه على هذا الشكل، كتحطوها هكا من التحت وكتهزوها بحال هكا، كتهزوها على هذا الشكل، وكتقدروا انكم كتدخلوا هاد الرويضات من التحت ديالها. كديروا بحال ملي كتهزوا كديروا بحال هكا وكتهزوا كتولي هكا مقعده هكا واحد شويه من التحت، وكتقدروا انكم كديروا تحت منها هذه تحت الرجل الاولى. نفس الشيء بالنسبه للرجل الثانيه، كتعودوا كتخشيو هذه وكديروا هذه في الرجل الثانيه الثالثه وكذلك الرابعه، حتى كتولي داكشي ديالكم كامل مزوين، داك الموبل ديالكم كامل كيولي هكا مزوز على الارض، وكتحولوا هكا بسهوله تامه. كيف كيبان لكم كيجي هكا فيه 8 ديال الرويضات اللي قاصحين مزيان يعني صحاح. وبالنسبه شحال كيقدروا انهم يهزوا الكاباسيتي ديالهم، فهما كيهزوا حتى ل 150 كيلو، يعني 150 كيلو واحد الكميه فريمون بحال قنطار ونص. كيقدروا انكم تهزوه بهذا الكريك هذا، كيتحملها زعما بسهوله تامه. وبالنسبه للثمن ديالو فكيجي ب 130 درهم. 130 درهم فيه هاد 4 ديال اللي كيديروا هكا فوق الرجيلات ومع الكريك ديالهم باش تقدروا انكم تهزوا هكا بسهوله تامه. نكملوا وندوزو دابا لهاد المغارف هادو كيجيو بحال هكا. بالنسبه لهادو فكيمشي هكا لو باك. بالنسبه للباك فكيجيو فيه هكا 6. كاين هاد المغرفه هذه كتجي هكا كبيره على هاد الشكل. كاين كذلك هذه كتجي هكا هاد الفوي خلاط. كيجي كذلك فيه هذه اللي كتقدروا ديروا فيها تهزوا بها هكا سباغيتي او المعجنات بصفه عامه المقارونيه. كذلك هذه تقدروا تقلبوا به لي كريب او البغرير او لي بانكيك. كذلك كاين فيه كذلك حتى هذه اللي كتقدروا انكم تهزوا بها لالوش كتجي هكا صفايه. وكتجي فيها كذلك حتى هاد المغرفه هذه، كنعتذر على هاد الصداع، فكتجي بحال هكا. بالنسبه لهذه كتجي على هاد الشكل بحال هكا، كتجي كتهز فريمون مزيان. بالنسبه لي سوب وحريره بصفه عامه فكتجي على هاد الشكل. دابا ديجا وريتكم هكا 6، نتمنى ان يكون واضح بالنسبه لكم. هذه كتفكر كتهزوا بها هكا مريقه ولا اي حاجه عندكم، كتجي على هاد الشكل. وكيجي فيها عده الوان، كاين فيها هاد اللون هذا الكري، اللون الاسود واللون الاحمر او الغونا. وبالنسبه لي فكيجي هكا بحال السيليكون هكا، يعني كيجي فريمون ملس مزيان رطيطب. وكيجي حتى الكاليتي ديالهم ممتازه، كيجي هكا سوبور مع هاد لي زاكسيسوار ديالو كاملين. والثمن ديالهم اللي فريمون كيجي ثمن سبيسيال. هادشي كامل كيجي ب 120 درهم. 120 درهم كتهناو، ماشي اشاك فوق كتبقاو تاخذوا شي حاجه. حتى النوعيه ديالهم كتجي نوعيه رائعه، صناعه تركيه. وكيف ذكرت كيجيو ب 120 درهم لو باك كامل. كاين هاد الشكل هذا، وكاين كذلك نفس لا مارك ونفس الشكل باش تكملوا لو باك ديالكم. كاين هاد الشكل هذا. بالنسبه لهادو حتى هما كذا كيجي في الكري، في الاسود وفي اللون الاحمر. هادو كيجي فيهم هاد الشبيكه هذيك تقدروا تصفيو بها مثلا القهوه ولا هذا، كتجي قطعته غارقه باش كتهز مزيان وكتصفي مزيان. كيجي فيها كذلك حتى هذه الحكاكه. كتجي فيها حكاكه غليظه وحكاكه رقيقه، وهذه كتخرج هكا الدوائر، حتى كذلك دوائر هكا فيهم تدرجات حكاكه هكا صغيره. كذلك حتى هاد العصاره هذه ديال الثومه كتجي على هاد الشكل، وعصاره يعني نوعيه ممتازه. كاين كذلك حتى هذه تقدروا انكم تحلوا بها هكا لي بواط، كتجي على هذا الشكل، كتحلوا بها
صافوا ديال الحكماطيشه ولا سردين ولا مهم. كاين كذلك حتى هذه بالنسبه لهذه ليكونوم باش كتقشروا بها الخضر، او كذلك كديروا بها حتى شرائح طوليه كيجي على هذا الشكل. وكذلك حتى هذه ديال البيتزا. بالنسبه لهادو حتى هما كذلك لو با كامل كيجي بنفس الثمن، كيجي ب 120 درهم فيه هاد لي زاكسيسوار كاملين. كيف ذكرت كيجي فيهم هاد الالوان هادو بثلاثه. بالنسبه للناس اللي بغيو يختاروا في الالوان فخليوها ليا في الواتساب باش ملي يجوا تكونوا متاكدين انه اللون اللي بغيتو فهو كيكون مازال متوفر. نكملوا وندوزو دابا لهاد البخاخات هادو. بالنسبه لهادو تقدروا انكم ديروا فيه مثلا كالو جافيل وسقوط الشوبي، كذلك ديروا فيه ساليكروم، اي حاجه بغيتو، مواد تنظيف او اي حاجه اللي كتفيدكم تبغيو هكا بخاخ. فكاين هاد الشكل هذا كيجي ب 5 دراهم، وكاين هذا اللي كيجي هكا شويه صغير حتى بالنسبه للمعقم كيجي مفيد بزاف، كيجي غير ب 3 دراهم. تهزوه معكم هكا في الساك ديالكم او كذلك حتى في الجيب، كيجي هكا حجم صغير 5 دراهم و 3 دراهم. بالنسبه لهذه هنايا فكتجي هكا مقلاه الحجم الكبير، وكتجي بالنسبه للقطر ديالها كتجي فيه 26 سنتيمتر. كتقدروا تستغلوا هذه بوحدها هكا تشحروا في اي حاجه بغيتو، والا بغيتو كذا تستغلوها حتى كقلايه كتجي مع هذه الشبيكه هذه ديالها، كتجي على هذا الشكل. يعني كتحطوا داكشي في الشبكه وكتحطوا فيها لداخل كيتقلى، وملي كتهزوا كتبقاوش اشاك فوا كتهزوا كل حاجه بوحدها، فكتهزوا غير هذه الشبيكه وكيتهز كلشي سوغ بلاص. بالنسبه لي كتمكنكم انه كلشي كيطيب هكا في نفس الوقت وكيتهز هكا في نفس الوقت، ماشي شي حاجه كتجي هكا شويه كتبقى ما طايباش بزاف وجهه اخرى كتكون هكا طايبه بزاف. فهذه كلشي كتاكدي انه طاب نفس الطياب. بالنسبه للثمن ديالها فكتجي ب 130 درهم، كتجي على هذا الشكل. نكملوا. كاين كذلك حتى هاد السيبور هذا اللي كيجي ديال التليفون. بالنسبه لهذا تقدروا تحطوا هاد اللعيبه هذه كتجي فيها بحال واحد البونجا من هنايا فوق العنق ديالكم، بحال كما كيف كتلاحظوا هنايا في الصوره بحال هكا. تقدروا تحطوا هذه هكا في العنق ديالكم تبقاو كتفرجوا. هنا كتحطوا التليفون باش ما كتبقاوش هكا قابطينه في اليد ديالكم، كديروا على هذا الشكل. او كذلك تحطوه هكا فوق شي طابل ولا شي حاجه وكيبقى هكا مهزوز التليفون. بالنسبه لي تقدروا ديروها بالعرض او كذلك حتى هكا بالطول، نتوما تقدروا تحكموا بهذا ديالو. وبالنسبه لهذه هنايا فكتادابطا على حسب الحجم ديال التليفون ديالكم، او كذلك حتى كيف ذكرت الطابليت كتجي بحال هكا. نتمنى يكون واضح. نكملوا وندوزو دابا لهاد اللالوش هذه اللي كتجي كبيره. بالنسبه لهذه فحتى تقريبا كتخدم نفس الخدمه ديال هاد الشبكه هذه، ولكن بالنسبه لهذه كتقدروا انكم بحال لالوش هكا كبيره مزيان. ملي كتبغيو تهزوا فحتى كذا كتهزوا نفس كاع الكميه كامله كتكون عندكم في المقلاه ديالكم في نفس الوقت بحال هكا. كتجي فريمون ثقيله والنوعيه ديالها ممتازه، كتجي بلينوكس. الثمن ديالها كتجي ب 40 درهم. لالوش هكا ضخمه باش يكون عندكم هكا فكره وقت كيجي الحجم ديالها مقارنه مع اليد ديالي. نكملوا وندوز دابا لهاد الاداه هذه. بالنسبه لهذه فكتمكنكم انكم تثقبوا هكا العجينه ديال البيتزا، ماشي بالضروره العجينه ديال البيتزا، اي عجينه كتبغيو هكا تثقبوها كامله عود قابطين هكا الفوخشيط، فغير كدوزو بحال هكا وكامله كتثقب. او كذلك حتى باش ديكوريو بها فتقدروا انكم دوزوها كتدويزه وحده كتولي كامله متقبه العجين ديالكم. بالنسبه للثمن ديالها فكتجي ب 15 درهم. فيها اللون الغوز، اللون الاحمر او الغونا، وكذلك فيها حتى اللون الموف بارد، كتجي على هذا الشكل. نكملوا وندوزو دابا لهاد الماكينات هادو اللي كيجيو هكا ديال بحال ساعات ديال دوك ما كيجيو ديال التعقيم. كتجي فيهم هكا قريعه تقدروا تعمروا بها المعقم، وهو هاد القريعه هي باش كتحطوا هنايا المعقم في الداخل ديالها، كتوركوا بحال هكا وكيبقى يخرج لكم المعقم باش ما كتنساوش انكم تعقموا يديكم اشاك فوا، خصوصا مع هاد الاوضاع الراهنه. نتمنوا انه سيدر بيرفع لنا ان شاء الله هاد الوباء ويرحم كذلك حتى موتى ديال الكوفيد، ويحد لنا ان شاء الله هاد الوباء في اقرب الاجال. وبالنسبه لهذه كيف ذكرت فهي كتجي فريمون مفيده بزاف وكتحميكم اكيد ملي كتبقاو اشاك فوا كتعقموا يديكم. وملي كتسالي لكم فكتكونوا نتوما ديجا دايرين المعقم في هذه القريعه هذه الصغيره وكتخليوها هكا في الصاك ديالكم او في الجيب ديالكم، كتعاودوا كتعمروها. اي حاجه قصتوها فاكيد خصكم انكم تعقموا يديكم، واكيد ما تنساوش لي بافيت ديالكم من اجل الحمايه ديالكم. بالنسبه للثمن ديال هادو فكيجيو ب 5 دراهم فقط. عاودنا جبناهم من نظرا لهاد الاوضاع الراهنه. كيجي فيها اللون الغوز، الموف، الازرق، الاسود، وكذلك حتى اللون الاحمر. نكملوا وندوزو دابا لهاد الاداه هذه او هاد الاله هذه اللي مفيده بزاف هاد الصيف، خاصه كيف كتعرفوا دابا كيكثروا بزاف الحشرات، كيكثروا بزاف الشنيوله، الذباب. بالنسبه لهذه فيها اول حاجه كتجي فيها لداخل فونتيلاتور، يعني ملي كتكون خدامه فهي كتبقى بحال اللي كدور بحال هكا. يعني ملي كيقرب ليها هنايا اي نوع ديال الحشرات فهي كتشفطو لداخل، كيهبط وكيموت سوغ بلاص، كتقتل وكيهبط هنايا الريزيرفوار. انا ديجا حلها هي نورمالمون كتسداكا بالفيلطاج باش تجينا كساله حليتها قبل. كيبقى داك الحشرات كاملين هنايا وكيهبطوا من هاد البلاصه هذه. ملي
كيدوزو هنا من هنا فهم كيموتوا اكيد سوغ بلاص. وباش تاتيغي هذاك الحشرات يجيو ليها فهي كدير هنا واحد الضوء ازرق. كيف كتعرفوا في الحشرات كاملين كيتاتيغاو بالضوء الازرق، فملي كيشوفوا داك الضوء فهما كيقربوا ليها هنايا، و اون فوا كيقربوا فهاداك الفونتيلاتور كيجرهم وكيدخلوا سوغ بلاص في هاد البلاصه هذه. باش تكون عندكم فكره اكثر غادي نوريكم كيف كيجي الشكل ديالها، وهي كتجي بحال هكا، يعني هكا ملي كتجي هكا شنيو وحدها فهي هنايا داك الضوء فهو كياتيغيهم، وفي نفس الوقت فهو كتجرها باش كيهبطوا هكا لتحت. بالنسبه للحاليه فمتوفر فيها هذا اللون هذا الاسود. بالنسبه للثمن ديالها فكتجي ب 100 درهم. نكملوا ونبقاو في نفس الموضوع كديك الموضوع ديال الحشرات باش تحميو الوليدات ديالكم. كاينه هذه او حتى انفسكم، المهم كتجي هكا بحال اون طونط هكا اللي كتجي كبيره، كتجي كتغطي لكم هكا اللي ديالكم كامل، وكتقدروا انكم تحماو هكا من الحشرات. يعني الحشرات ما كيقدروش انهم يقربوا لكم، او كديروها حتى اللي ديال الاطفال ديالكم ولا كذلك حتى على اللي ديالكم باش ما كيقربش لكم هكا جميع الانواع ديال الحشرات. بالنسبه لهذه فالثمن ديالها كتجي ب 120 درهم، وكنعتذر بزاف بالنسبه للناس اللي كانوا جاوا عليها ولقاوها ما بقاتش، فهي متوفره من جديد على محلكم تخفيضات ساره. كتجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه للحجم ديالها فكتجي فيها 2 متر على متر و80، يعني هكا بالنسبه لهاد العرض ديالها فكتجي متر و80، وبالنسبه للطول ديالها فكتجي 2 متر، يعني اكبر حجم. يعني واخا يكون لي هكا ديال 2 فحتى هو كذلك كتقدر انها تغطيه كامل، وكتبنى على هذا الشكل. ندير لكم جميع المراحل باش انكم تبنيوها بسهوله تامه. الوغ فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الا عجبكم ما تنساوناش من لي لايك، تشتركوا في القناه، تبارطاجيو كذلك لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. لي بارطاج ديالكم كيشجعوني بزاف، الرسائل ديالكم سواء عبر الواتساب او كذلك حتى لي كومونتير ديالكم فريمون كيشجعوني بزاف وكيعطيوني حتى طاقه جديده. الوغ شكرا بزاف على لي جيم ديالكم كذلك، والى الفيديو المقبل باذن الله. الى اللقاء.